شكرا سيادة الرئيس. سيدي رئيس المجلس الشعبي الوطني، سيدي رئيس الحكومة المحترم، السادة أعضاء الحكومة، زميلاتي زملاء النواب، رجال الصحافة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهنئ بادئ بدء السيد علي بن فليس على تعييني على رأس الحكومة وكذلك على تحمل هذه المهام الثقيلة، وأعتقد شخصيا أن إرادة الخير والكفاءة وكل ما يرشح الرجل لتقلد المسؤوليات متوفرة فيه. سيادة الرئيس، إن مشروع برنامج الحكومة المعروض علينا للنقاش هو مشروع كامل لمجتمعنا. كون هذا البرنامج يتميز بحلول اجتماعية واقتصادية وله نظرة مستقبلية واضحة ومستنتج من أرضية واقعية وتشخيص موضوعي. نجد كذلك في برنامج هذه الحكومة بعض الخصوصيات، أولها الابتعاد على كل ما هو ظرفي، يسعى إلى بناء دولة ديمقراطية، يسعى إلى التركيز على سياسة اجتماعية مبنية على العدالة وكذلك تحرير القدرات التنموية، يسعى إلى إصلاح المنظومة التربوية والعدالة، ويسعى إلى إصلاح المستشفيات. سيدي الرئيس، في مجال العدالة إن مشروع هذا البرنامج يرمي إلى إصلاح هذا القطاع لتسجيل دولة القانون، وهذا باستكمال البرنامج لاستعجال وإعداد قانون البرمجة القضائية وبرنامج تشريعي وتكييف المنظومة القضائية وإصلاح السجون، حيث تكون العدالة مستقلة وفعالة وتكون قراراتها مطبقة ومحترمة من الجميع. كما أريد التنويه في هذا المجال بإرادة الدولة في محاربة الآفات التي أهلكت مؤسساتنا المتمثلة في انتشار الرشوة والمحاباة والمحسوبية وسوء استعمال ممتلكات الدولة. كل هذه الظواهر تستلزم الصرامة والتطبيق الفعال. سيد الرئيس، فيما يخص إصلاح مهام الدولة، فإني أحيي مبادرة الحكومة بخصوص الجماعات المحلية والرامية إلى مراجعة قانون البلدية والولاية، والهادفة إلى تقوية مساهمة الجماعات المحلية وتحسين قدراتها المالية من أجل تعزيز مشاركة المواطنين في مسار الديمقراطية واقتصاد السوق. وتهدف هذه الإصلاحات أساساً إلى تكييف هذه النصوص الأساسية مع حقائق التعددية السياسية، وتدعيم هذا المسار بسياسة ترمي إلى تزويد الجماعات المحلية بموارد إضافية ومنحها حرية أكثر وإصلاح المالية المحلية. سيد الرئيس، في مجال المنظومة التربوية، أحيي الحكومة في إعادة تنظيم المنظومة التربوية، وأركز على ديمقراطية التعليم المتمثلة في الحق في التعليم، إجبارية التعليم الابتدائي، مجانية التعليم، ورد الاعتبار للمعلم. سيدي الرئيس، أثمن كذلك سياسة الحكومة في ترقية التشغيل ومحاربة البطالة والتضامن الوطني، لعل هذه الإجراءات تقضي على الفقر الذي مس حتى الطبقة الوسطى والتي بدأت أثاره الاجتماعي تتضح يوما بعد يوم، وكذلك تقضي على الأمراض التي راجعت بسبب غياب سياسة واضحة للصحة والآفات الاجتماعية من المخدرات، الانتحار والجريمة والرشوة والبطالة. كل هذا يتطلب سياسة اجتماعية واضحة والابتعاد عن السياسات المنتهجة إلى حد الآن والمتمثلة في تشغيل الشباب والشبكة الاجتماعية التي ثبت عدم نجاعتها. لذا يجب النظر في كل هذه الآليات التضامنية لتحقيق وتحسين وضعية المواطن. كما أحيي الدولة على الجهود التي قامت بها في مجال الصحة، وأثمن المخطط التي أتت به الحكومة الهادف إلى إصلاح هذا القطاع الذي يعرف تدنيا في نوعية الخدمات رغم التدابير والإجراءات الإصلاحية التي قامت بها الدولة. أمام هذا التدني وانعدام أدنى وسائل طبية ونظرة الأدوية يقف الطبيب مكتوف الأيدي، وهكذا تاه المريض بين المستشفيات ومختلف المصالح الطبية. زيادة عن هذا، الجميع يعرف أن المشاكل الاجتماعية التي يعيشها عمال هذا القطاع مزرية، فالممرض يتقاضى سميك والطبيب سميك ونصف. كل هذا زاد من معاناة المريض، ورغم خطورة الوضع فإن البرنامج قادر على حل مشكلة هذه المنظومة إذا أخذ بعين الاعتبار المشاكل الاجتماعية لممارسي الصحة. في مجال الفلاحة، سيدي الرئيس، أحيي عمل الحكومة في تكييف برنامج التنمية الزراعية وترشيد الصناديق المختلفة وتشجيع الاستثمارات وتأمينها، لكني كنائب من منطقة فلاحية ورعوية أقترح: أولا تنمية زراعية شاملة، ثانيا برنامج سياسي زراعي طويل الأمد، ثالثا مكافحة تبور الأراضي، رابعا تنمية الريف وتأهيله، خامسا إشراك المنتجين في سياسة الزراعة،
سادسا إعطاء أولوية للصناعة الغذائية. سابعا سياسة فعالة في الاستثمار والقروض. ثامنا ربط سياسة التضامن الوطني بالفلاحين. تاسعا تخصيص صندوق الجنوب للتنمية الفلاحية في المشاريع الكبرى. عاشرا إنشاء صندوق لتربية وحماية المواشي. 11 حماية السهوب وتنظيم إنتاج للعلف. 12 محاربة التصحر. و13 تطوير الزراعة الجبلية. سيدي الرئيس، لدي بعض الاقتراحات لولاية سعيدة، وقبل هذا أتقدم بشكري لمواطني سعيدة على الثقة الذي وضعوها في قائمة جبهة التحرير الوطني. ومن بين الاقتراحات أقترح لسيادة رئيس الحكومة برنامج استعجالي للقضاء على الأحياء القصديرية نتيجة النزوح الريفي المحتوم. ثانيا فك العزلة عن المناطق الريفية. تعبيد طرق البلديات. في مجال الصحة ابتعاد الدوائر والبلديات عن بعضها البعض، وانعدام الوصلات خاصة في الليل نتيجة الوضع الأمني، وتعليمات وزارة الصحة التي تحدد عدد نقط الاستعجالات من نقطة إلى 2 تتطلب تزويد الولاية بقطاع صحي ثالث، وإنشاء مؤسسة استشفائية مختصة للأمومة والطفولة التي وعدنا بها وزارة الصحة. كذلك تحويل المركز الجامعي إلى جامعة. التعجيل بإنشاء المركب الرياضي بسعيدة وإنشاء هياكل رياضية بالبلديات الأخرى. تزويد الولاية بالغاز الطبيعي، وضرورة استفادة جميع دوائر الولاية من دعم صندوق الجنوب للتنمية الفلاحية وصندوق حماية المواشي. أتمنى لكم سيادة الرئيس النجاح والتوفيق لبرنامجكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سير